صباح النور les amis، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتلقاو هاد la vidéo. Donc فيديو جديد كيف ما غادي تشوفوا، بديتو معكم من الصباح. شوفوا راه باينة فيا، يلاه فايقه. غادي نجمع داكشي اللي غادي ندير كل نهار وغادي ن partager ه معاكم. Sinon شوفوا اليوم عرفتوا صبحت وجهي صفر ولا نقول غادي ندير ال blush، راه ما فايقاش بحال هكا. درت ال blush ودرت، المهم درتو حتى في فمي باش ما نبانش لكم fatiguée. المهم غادي نوريكم le blush parce que كاينين بزاف اللي ما عارفينش la marque ديالي. Donc عندي une marque Bloom by Nermine، فيها le blush، فيها le scrub وفيها le parfum. Vraiment les produits زوينين، انا اول fan ديال les produits ديالي et les prix ديالهم très très raisonnables. Donc تقدروا تشريو les produits séparés comme تقدروا تاخذوا la box كاملة وكيتقاموا عليكم les produits بثمن قل. Donc الا كنتو intéressés غنخلي لكم le compte Instagram ديال la page لتحت. Donc راه vraiment درت نقيطه نقيطه و vraiment تيبقى 24 heures هاد le blush هذا. و voilà، المهم نهار جديد، اليوم غادي ندوز في الدار، عندي شحال من حاجة خصني نردها، vraiment كاينه روينه غادي نوريكم et غادي نصاوب غديوتنا. Donc voilà، sinon بزاف البنات قالوا لي نرمين ضعفيتي، شنو السر؟ السر هو الريجيم والجوع. Donc دايرة un régime، صراحة ما كذبتش عليكم، ناقصه الماكلة au maximum، واخا كيجيني الجوع mais كنصبر. Donc دايرة un régime، حبست الحلاوه، حبست السكر، vraiment حبست كلشي داكشي حلو. عندي نهار واحد كنغش فيه مرة مره. Donc voilà، هادشي اللي كاين، كنحاول éviter الخبز. Donc تناكل ماكله، خلعتني البوطه مع شعله، كناكل ماكله vraiment صحيه. Donc اليوم غادي ندير الدجاج في ال air fryer نيت، donc ما يكون فيه لا زيت لا والو. غادي ندير فيه اللقامه ونديرو في ال air fryer وغادي ن accompagner ه بإبلي. Donc غادي ندير إبلي هنا بالطون وال maïs وغادي ن sauter فليفلات، donc هكا rapidement. Donc هادشي اللي غادي ندير اليوم في الغدا. Voilà، المهم نتوما غادي دوزو معايا هاد النهار هذا، j'espère تعجبكم la vidéo. وبغيت ن partager معكم، عرفتو ايزيتيا وصلونا عاوتاني des cadeaux. غتقولي عاوتاني غتبقى علينا غير ب les cadeaux. واحد ال commentaire قالت لي بزاف les vidéos كتهضري على les cadeaux ماشي un contenu. هادشي اللي عطا الله، كيوصلونا les cadeaux، حنا ما كنطلبوهمش. Donc تيوصلونا des cadeaux كنقول علاش لا، سيدي باش كتبكي، علاش لا ما ن partager همش معاكم؟ Donc المهم غنحاول في la fin de vidéo ن partager هم معاكم. Donc هانتوما معايا. البنات هادشي كله خصنا نردو، حتى هادشي راه جابوه لينا من l'Espagne. Donc التقدي اللي غنبان لكم كترد راه جاتنا cadeau، جابتها لينا خالتي مامات اسامة وبابا. شوفوا ديما فاش كيمشيو كيجيبوا des trucs زعما اللي la qualité ديالهم زوينة وما كاينينش هنا. Donc غنوريكم rapidement. بعدا كنا وصيناهم على les compotes لسيليا. شوفوا ليا البنات، vraiment هادو ما كاينينش هنا في المغرب هكا le choix. شوفوا بحال هذا فيه l'avoine، فيه les fruits، هذا فيه les oranges، banane، poire. Donc vraiment كاين un très très large choix ديال les compotes. Donc هانتوما، je pense هادو تا هما بحال بحال. Donc vraiment هادو غادي ينفعو سيليا parce que vraiment تيعجبوها les compotes، و قلنا نوعوا ليها باش ما يطلعش ليها نفس le goût في راسها. Donc voilà، سمعوا يعني سوسي دايرين. Donc voilà، غادي نرد هادشي ونصايب الغديوه ديالي وهانتوما معايا. غير les filles، bon، بعد ما رديت كلشي، شوفوا، من بين الحوايج اللي ما عمرني ما صورت لكم هو انه النص ديال فطوراتي كنفطرهم وانا واقفه. donc في الكوزينة راه ما تنبركش ونتانستالا ونفطر، surtout فاش كيكون عندي شغال ونبغى يعني نصوب غدا دغيا ونوجد دغيا. شوفي ليا، كتشوف فيا وكتضحك. donc تنصايب فطوري وتنفطر هكا واقفة في الكوزينة rapidement باش يلاه يقدني الوقت باش نوجد الغدا، وعاد باش نمشي نبدل هي البيجامه ديالها، parce que الصباح كنبدل ليها غير la couche حتى كتفطر. عاد باش غادي دابا نبدل ليها حويجاتها. donc مهم غادي نفطر ونصيب الدجاج، ندير ليه شرموله باش نديرو يطيب، وعاد باش ديك الساعة نمشي نلبسهم. donc غادي يبقى ليا غير نصوتي الفليفلات، sinon هكا ابلي ديالي راه هو تيطلق. donc voilà، هانتوما معايا. Les filles، bon، كملت شغل الدار. شوفوا يعني سويدي tranquille، bravo. يعني شنو كدير؟ L'hélicoptère comme celui-là. خدا l'hélicoptère من la chambre وقال لك غيكولوريها بنفس les couleurs ديال le jouet. Bravo ولدي، دابا tu es gentil، ياك؟ وشوفوا باقا تابعني هاد الروينه اللي قلت لكم بغيت نبارطاجي معاكم. شوفوا ها هما les cadeaux. شكون شنو en plus les cadeaux؟ قال لكم هادو هما les cadeaux اللي وصلوا يعني سوسيليا من عند ماما اسامة وبابا، حتى نسالي ونديرو قيطه ونبارطاجيهم معاكم باش نرد كل حاجة بلاصتها. شوفوا لي البنات هاد la valise، عرفتو كانت عاجباني ديال Primark، وصيناهم جابوها لسيليا. Donc vraiment فنه، كاينين حتى les grandes tailles ديالها، donc خدينا لها غير صغيره، donc غادي تكفاها. وعاد باش خداو ليهم des sacs cadeaux. مهم تنسالي ونبارطاجي معاكم كلشي. نكمل شغالي، مازال باقي خصني ندور machine ومازال نكمل الغدا، وعاد باش نرجع ليكم. شوفوا لي البنات الدجاج ديالي كيفاش خرج. Vraiment je suis très satisfaite من هاد ال air fryer، vraiment هناني بزاف ديال الحوايج. شوفوا محمر، الريحة لذيذه، طاب في 30 minutes. Donc صراحة très très bonne affaire. عرفتو دابا غادي نحيد هاد الدجاج، غادي نديرو في papier aluminium حيت باقي ما غنتغداوش، وغادي ندير الفليفلات اللي كنت باغا نصوتي حتى هما غنديرهم في ال air fryer يتصوطاو ليا. Donc voilà les filles. Et voilà les amis، donc ها هي غديوتنا كيف ما غتشوفوا. Donc درت كل واحد le plat ديالو، donc vraiment rapide، ما تسخسختش. اما كانوش عندي الماعن كثار، donc ال air fryer صوتيت فيه الفلفله، درت فيه الدجاج، درت bien sûr ابلي هذاك سلقتو à part. Donc vraiment pratique و rapide. Et مهم غاديش ناكل الخبز، bien sûr راه ما غناكلش كلشي، غير باش راكم عارفين العين كتاكل اكثر من الكرش. Donc voilà، غادي نتغدى ونمشي نبدل عليا حوايجي ونرجع لكم. Hello back les filles، وعلى سلامتي. ساليت الروينه. Donc راكم عارفين شغال ديال الدار ما كيساليوش، donc داكشي اللي كديروه اليوم كتعاودوه غدا. Mais الاهم فهادشي كامل هو دارنا تكون نقية ووليداتنا يكونوا نقيين bien sûr. Donc ساليت كلشي وبدلت عليا حويجاتي، وعاد باش جيت باش نبارطاجي معاكم شنو وصل يعني سوسيليا من l'Espagne عاوتاني مرة اخرى. كنظن صافي دابا ما كاين حتى شي واحد مسافر، ما غنبقاش نبارطاجي معاكم les cadeaux من هنا لقدام. نبدا نبارطاجي معاكم غير les routines و les recettes. Donc غنبدا نبارطاجي معاكم ديال يانيس هو الاول. نبداو بيانيس هاد المره. Donc يانيس خداو ليه هاد اللبيسه هادي ديال ميكي، donc فيها le haut و le bas ديالها، vraiment فنه، وعنده les baskets اللي غادي يجيو معاها. خداو ليه هاد اللبيسه مارفيل، حتى هي débardeur ب le short ديالو. وراكم عارفين يانيس هذا c'est plus le style اللي كنلبسو، هادشي ديال Marvel، vraiment كيجيو فنين. و le short ديالو donc ها هو gris وفيه السيوره في الكحل. Donc كاينين هادو. كاينه هاد اللبيسه، شوفوا يعني صرا في اخباركم، يعني صرا يلاه غيشوف هاد الشيء، ياك يلا غتشوفوا. هو زوين و gentil هو. وهاد le short هذا. Attends, je l'ai montré. هذا و le t-shirt ديالو. Regardez qu'est-ce que j'ai fait. شوفوا هانتوما، ودو معاهم بالعربيه، ما بغاك تدو معاهم بالعربيه. لا. يلا سير تفرج، يلا. شوفوا صيب. الهليكوبتر. يلا سير. Donc كاين هذا ب le t-shirt ديالو، شوفوا زعزعيني. كاين هاد le pack ديال les shorts فيه جوج. Donc كاين هذا orange، vraiment fin، simple، وكاين هذا. Donc هاد les shorts bermuda هما اللي كنلبس يعني la plupart du temps، كيكون مرتاح فيهم. كاين هاد le short هذا en gris، كاين هاد capuchon orange. باش يسمحوا لي نحل الباب ونرجع لكم. Les filles، سمحوا لي، مشيت نحل الباب ورجعت لكم. Donc قلت لكم كاين هاد الكابوشون هذا. Donc هادو vraiment كينفعوا في البرد في الليل. كاين هاد le t-shirt. Donc les t-shirts vraiment خداو ليه بزاف ديال انواع ديال les t-shirts. Donc كاينين هادو، كاين هذا فيه les planches ديال ال surf، كاينه هاد la tenue vraiment فنه. شوفوا البنات، فيها pantalon و le sweat ديالو، المهم في نفس la couleur هكا. Et sinon خداو ليه حتى هاد ال capuchon، donc يقدر يجي حتى هو كيجي زوين مع هاد la tenue. Donc vraiment فنه هاد la tenue، عجباتني. Après كاين هاد تيشيرت، شنو فيه هذا؟ Nacho pool party. Donc هادو c'est plus piscine. شنو كاين عاوتاني؟ نوريكم دابا ديال سيليا. Donc كاينه هاد اللبيسه هادي ديال mini salopette، راه ماشي قطن هذا، راه توبو بحال ال jean وال t-shirt ديالو. Oups. Donc voilà هاد اللبيسه هادي vraiment فنه. شوفوا ليا le t-shirt. المهم هادو كبار شوية صراحه، mais مهم غنقيسهم لها. الا ما جاوهاش هادو 2 ans، 3 ans، تستغلهم ان شاء الله العام الجاي. D'ailleurs mini راه ما تديموداش، كتبقى à la mode. وكاينين هاد les collants، فيهم هاد le modèle وكاين هاد le modèle هذا، set فيه deux collants و set ديال les pyjamas. Donc فيه هانتوما كاين هاد البيجاما وهادي هكا short، vraiment فني la qualité ديال ال tissu ديالهم. و les bavoirs، شوفوا هادو عندها الفوطه، المانطا ديالهم والفيطه ديالهم الا بقيتو عاقلين. Donc voilà هادي une serviette ديال البحر. شنو مازال؟ مازال ما مازال بزاف نوريكم. المهم هادو des lingettes اللي خداوهم لسيليا، راه خديت منهم واحد، vraiment فنين هادو ديال Carrefour. Et خداو لسيليا هاد sac à dos ديال ستيتس، vraiment زوين هذا، vraiment pratique. نبدا ندير لها فيه داكشي ديالها ونهزو انا sac à dos، donc احسن ما تهزو داك le sac الكبير. Donc هذا زوين. Après كاين هاد la trousse، بغيتي نوريها لكم، نقطعوا le paquet. Hop، هادي ديال les produits، فيها le shampoing، فيها ال gel douche، فيها la crème، نقول لكم فيها le lait، فيها le shampoing، فيها الريحة وفيها le savon liquide. Donc كيجيو بحال هكا وكيتجمعوا في هاد la trousse هادي، صراحة pratique. Donc كاين هادو هنا، كاين كويس ديال الماء ديال سيليا، donc vraiment فن هذا، ما كانش عندها هكا بهادي parce que باقا ما كتعرفش تشرب ب la paille. هادو les bouées تاع يانيس، bouée و les brassards. هذا un ballon pour سيليا، شوفوا شحال زوين، فيه unicorne. يعني صا هو شافت. هادو les caleçons ديال يانيس، بلاتي نوريكم يانيس. هذا تاع الماء ديال سيليا، شوفوا كاس الماء ب la paille، وهذا biberon Mickey. Et aussi la crème. و la crème. La crème. La crème piscine. باش ما تحرقك الشميشه في les épaules، ياك؟ وهذه après soleil، باش ما الا كانت حرقاتو الشمس هذا كي تيبرد، هذا à base d'aloe. Et le parfum. Et le parfum. وهذا le sac à dos ديال يانيس. Le sac à dos qu'on a pris. Le biberon de لا. Sia. هذا ديال يانيس، هذا غنهزو فيه la serviette وال Nintendo وداكشي ديال la piscine ديالك. Non, je vais pas mettre la Nintendo. Ça. Je vais mettre ma Nintendo dans ma main. يلا صافي، نديرو ليه هنا la serviette وداكشي ديالو. Maman. اخر حاجة هي la valise اللي قلت لكم، vraiment حمقاتني. La valise, mais c'est moi qui m'en acheté à moi. ديال يانيس. Cilia, elle a un truc plus petit. صافي، هاد la valise ديال يانيس، حنا راه بدينا كنغيرو، donc خدينا لهاد la valise، vraiment كانت عجباتنا وجابوها لينا. Vraiment merci beaucoup pour les cadeaux. Donc j'espère يكونوا عجبوكم. المهم حتى حنا عجبونا، كنقولوا لهم ميرسي من هنايا. Donc voilà، كانت هذه هي ال unboxing ديال الاخر ديال la vidéo. J'espère تكون عجبتكم la routine، كيفاش دوزت، كيفاش بديت la journée ديالي. Donc voilà، j'espère تكون عجبتكم وكنعطيكم rendez-vous vidéo ماجي ان شاء الله. وما كرهتكمش تخليو لي في les commentaires شنو le style de vidéo اللي تبغيو تشوفوا من غير هكا les routines ديال كل نهار، شنو تبغيوني ن partager معاكم. Donc voilà, je vous fais de gros bisous. بسلام عليكم.